السلام عليكم. هذا الموقع توه فريش، يعني حتى الشركة للحين ما فكرت تشرحه. شوفوا بس حاطين فيديوين مساكين كاسرين خاطري، فيعني حصري حقكم تستفيدون منه. خلونا نشوف شنو يسوي هذا الموقع الجميل. هذه تجربة حية علشان يصير عندكم تصور واضح بفكرة هذا الموقع. مثل ما انتم شايفين الشاشة اللي فوق الشاشة اللي يعرضها المعلم ولا المدرب ولا ايا كان. اما الشاشة بالتليفون هذه شاشة اللي يكون عند المدرب او يكون عند الطالب. تمام. تلاحظون ان الشاشة اللي داش فيها الطالب اللي هي الموقع نفسه، لو تلاحظون مكتوب هني انتر كود. هذا الكود من وين يجيبه؟ يعطيه للمعلم اللي موجود في شاشته فوق. اول ما يدخل يحط الكود. طبعا ما يطلب تسجيل ولا يقول لك حط اسم ولا يقول لك شيء، الامر سهل جدا. اول ما يقول للطالب جوين على طول شنو راح يفتح له؟ راح يفتح له على طول شنو؟ البنود العرض نفسه، العرض التقديمي. تمام. يجاوب الطالب. لاحظوا شاشة المعلم شنو تصير فيه لما يجاوب احد الطلاب. مثلا شنو رايك في تقييم الدورة؟ مثلا اقول له ما راح اسجل معك مرة ثانية. تمام. لاحظوا شاشة المعلم شنو صار فيها؟ زادت المؤشر. طبعا عشان نسخة مجانية حدا يستخدم 7 يدخلون هذا الشريحة او يدخلون هذا العرض. طيب الحين الطالب شنو ناطر او المتدرب ناطر ان المعلم ينتقل الى الشريحة اللي بعده عشان يطلع له شنو؟ حاط تمرين. خلوني انتقل الشريحة اللي بعدها. شوفوا على طول شنو راح يصير. لاحظ تغيرت عندي الشاشة انا وعند المعلم بعد ينتظر. خلينا نسجل مثلا ايدي امور. اول ما يرسل شوفوا شنو يصير بشاشة المعلم. كل الاجابات تطلع عنده مثل ما انتم شفتوا. يعني ننتقل الحين الى الشريحة اللي بعدها. اكتب وهكذا. يعني في انماط مختلفة من الاسئلة تقدرون تستفيدون منها. وصلت الفكرة؟ قلت لكم راح اجننكم. خلونا نتعلم شلون نسوي هذا كله. بعد ما ندخل على الموقع نسوي حساب. نضغط على get started نسوي حساب. تسجيل البيانات سهل جدا. تحط ايميلك، وتحط الباسورد. الباسورد مو شرط حق الايميل، ممكن يكون باسورد غير مختلف تماما. هني تكتب اللقب او الاسم، تقول له ساين اب. تسجيل سهل جدا حتى ما يطلب منك تفعيل. اول ما تدخل هني الشاشة الرئيسية تسوي برزنتيشن جديد. نضغط على نيو برزنتيشن. يقول لك اكتب اسم برزنتيشن، مثلا بسميه تيست. اقول له انشاء. هني الفكرة لو تشوفون مثل فكرة العروض التقديمية سواء كان برزنتيشن ولا الكينوت، نفس السيناريو. هني منطقة شرائح، هني منطقة العمل، هني الفكرة الإبداعية انه يخلي البرزنتيشن تفاعلي مثل ما عرضنا لكم. كل برزنتيشن كل شريحة يكون لها نمط من الأسئلة. يعني مثلا هني اختيار متعدد. لو تلاحظون هني تكتب السؤال مثلا كم عدد يقبل اللغة العربية عادي. تمام. وتحط الخيارات وتقدر تتحكم بالتنسيق طبعا. تحط الخيارات المطلوبة. تقدر تضيف بعد. تمام. هني تقدر تقدر تخليه يشارك أكثر من مرة، تقدر يعرف الجواب الصحيح ومن هالكلام. تمام. خلينا نشوف شريحة ثانية، لأن قلنا أن حنا كل شريحة نحط فيها نمط من الأسئلة. نقول له شريحة جديدة وتحط فيه النمط الثاني. هني نفس النمط اللي حطينا لكم في السؤال السابق. اكتب ما تعرفه عن الشمس في المثال اللي في بداية الفيديو. مثلا تقول له هني اكتب ما تعرفه عن الشمس مثلا. تمام. وهكذا. وفي بعد مثال ثاني اللي هي ان الطالب او المتدرب يكتب انواع او عدد من الاسئلة. تذكرون لما كتبت سؤال عدد الاسماك؟ تمام. انا هني اقتصرتها على 3. هو الطالب طالع عنده 3، ممكن ازودها 4 ممكن 5 على حسب. تمام. مثلا كم عدد الاسماك مثلا. وهكذا. هني بعد ما تنتهي
تمام. تخلي الطالب يدخل على الرقم هذا، الموقع هذا، بعدين يحط الرقم مثل ما سويت أنا، وتشغل أنت كمعلم برزنتيشن. تمام. وتنتقل من سؤال إلى سؤال لما يخلصون يشاركون. مثل ما قلت لكم بداية الفيديو حده 7. تمام. وتقدر أنت توقف العرض، تقول له ستوب، أو تبي تنتقل عند مثل ما انتقلنا في بداية الفيديو. خطط الأسعار للي حاب يستفيد، أنا أشوف أن إمكانياتها المجانية تأدي الغرض وزيادة، لكن اللي حاب يسأل عن خطط الأسعار، هذه خطط الأسعار. أتمنى الموقع عجبكم، يعطيكم العافية، مشكورين.